معايا الليلة سر يخليك تكسر الخوف الاجتماعي أو الرهاب الاجتماعي. لو أنت من الناس اللي بتخاف إنك تمشي المجتمعات لقاءات، وعندك فوبيا من الناس إنك يعني ما تقدر تتكلم قدام الناس، تخاف تكون في مجتمع، تلغي محاضرات، تعمل أي حاجة، عندك الحتة دي، هديك سر سريع وسمح بالتمام. حول ذهولك إلى فضول. يعني شنو؟ يعني انت ما خايف من الناس دي ومرهوب ومفتكر انك خاطي نفسك ان الناس دي كلها بتعاين لك انت، يعني بتشوفك انت وبتتكلم كيف وتمشي كيف واي حاجه، مركزين كل الناس عليك. بدل ما انت خاطي نفسك انك انتباهك كله عليك، ركز على الناس التانية. ابسط ما يكون ركز على الناس التانية. لو مشيت محل ولقيت ناس، يعني شوف الناس دي، يعني انتبه على الشخصيات، شوف لابسين كيف، يعني فكر الناس دي الزول ده لابس، انتباه خليهم على الناس، يعني تركيزك ما يكون عليه، ركز على الناس اللي حواليك. يعني تحول فضولك لهم، يعني تعرف تمشي عليهم تسأله. لما تسأله انك انت اصلا كنت خجلان لو كسرت واحد اتنين، بتعمل علاقات اجتماعية، لانك انت فت المرحلة انك انت خايف ودخلت في اجتماعات، علاقات اجتماعية كده بتتعرف على الشخصيات. عشان كده اهم حاجة انك ما تركز في نفسك، يعني ركز في الاخرين. هم انت لما يكون تركيزك عليهم هتشتت نفسك، دماغك ده ما حيكون مركز عليك انت، هيكون تركيزك كله عليهم. حياة بسيطة جدا، حاول تجربها. نجحت على فكرة، انا نجحت معي، حاول تجربها انت كمان، اتمنى ان تنجح معاك وتقدر تعمل حاجة ان شاء الله.